يا ماضو انت اتأخرت وانت جاي ليه؟ ارد بقى انا عليكم. الدنيا زحمة خالص وانا جاي في الطريق. طب هعمل ايه؟ عايز اني اطير. با با بارابا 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 با با بارابا بارابا. طب يلا عشان نبدأ تصوير. ما انا قاعد عندكم بالي كتير. مش يلا ولا ايه؟ العب بالي. فكرة بروجكت الميكسات اللي انا عامله مؤخرا انها ببساطة بجيب ميكسات لاغاني مطربين مختلفين مع بعض، او مش مختلفين بمعنى متخانقين، بس اغاني يعني كل مطرب لوحده، وباخد نفس التوبيك وبغني عليه. كومنت جاي لي على الميكس الثالث، عمرو ناصر بيقول انا ليه حاسس اني بسمع امير عيد. بصراحة كنت مزعل مراتي قبل ما ابدا. مرة كنت بغني ميكس كان اسمه ميكس المكتئبين، فحد كتب لي قال لي انت ليه بتغني دايما وانت مبتسم وبتضحك وبتاع كأنك فرحان فيه؟ هي اغنية كئيبة يعني، هطلع الطم يعني، هي اغنية كئيبة مش هطلع اكمل عليك يعني، بديك شوية. فين الاغاني السياسية؟ انت بقيت بتخاف بصراحة. وبعدين لا، عايز اقول لك على حاجة، الاغاني السياسية موجودة على اليوتيوب، ممكن في المطبخ، في التلاجة، خليني اعيش يا عم. هو انا لوحدي اللي شايف صوتك خرا؟ ده اسلام خالد. والله يا اسلام هو الصوت ما بيتشافش مبدئيا يعني. يا عمري في حياتي يعني بتخيل كده انا شايف صوت طيارة مثلا. انت على كده بقى بتسمع الماتش واكون بتسمع افلام. روضة الصالحين كاتبالي بتقول لي في كومنت على فيديو ليا، حبك بورس و4 خرس و5 ترش و6 عمي و7 هبل و8 متخلفين و10 بطاطس، حد يشرب حاجه تشرب بيبسي. ماضو وانت ما بتعملش اد وما تردش غير على بنات، يعني اكيد اكلم بنات يعني ولا اكلم ولاد؟ طيب ولا انت شايف ايه؟ سيبك من الشعر الطويل وان اسمي ماضو يعني. لا انا انا راجل قوي على فكره. كنت بتصور بابلكيشن على الموبايل وبتاع، فعكس الصوره، خلى الصوره السيلفي كانت معكوسه، فالخط اللي في حاجبي كان في الناحيه الثانيه، وفي صوره ثانيه من الصور العاديه الخط في الناحيه دي. فواحد جه راح حاطط الصورتين جنب بعض وعمل فيها مفتش كرومبو، وحطهم والله العظيم عمري ما هنسى الموقف ده. حطهم جنب بعض وكتب اخيرا يا ماضو قفشتك وانت بتشتغل الناس وبتقول ان اللي في حاجبك دي تعويره، وهي مش تعويره، انت كل شويه تعمل خط في ناحيه وبتاع. بصراحه انا محتاج اصارحك بحاجه، هما فعلا خطين عشان معايا تليفونين. طم طم طرم طم. شبه بينك وبين باسم مرسي. مش متابع والله. حبيبي يا باسم، يعني كنت في مره كاتب ان انا يعني عندي حلم في المزيكا وهكمله وبتاع، اللي هو فكره بروجكت الميكسات اللي انا عامله مؤخرا، كاتب اني بجري ورا حلمي يعني. فدخلت السيدة الفاضلة سلمى مصطفى حاطة على البروفايل بتاعها صورة ورد أحمر كتير كده، وكتبت لي حلم ايه اللي انت بتتكلم عنه؟ لو انت فعلا موهوب ونجم اطلع غني الأغاني دي لايف حالا، لايف لام يهفه. وبعدين ما تكبريش الموضوع، انا كنت بجري ورا حلمي بكر مش حلمي او حلمي عبد الباقي او حلمي بتاع الكبده لو عارف. حد تاني كاتب لي تقدر تغنيهم لايف يا شبح. هو في شبح بيغني يا نجم؟ في ناس تانية بيستخسروا فيا ان حد يسمعني مثلا. طب ما ممكن الناس دي بتسمع شعبي. غني شعبي. يلا بقى. زق زق زقه واطلع اجري سكه مرش ما تمرش، ما انا فله ما انا فله. لو لعبت يا زهر واتبدلت الاحوال وركبت اول موجه في سكه الاموال، لو لعبت يا زهر واتبدلت الاحوال وركبت اول موجه في سكه الاموال، اروح لاول واحد احتجت له في سؤال، كسر بخاطري ساعتها دواني ديت الحال، اعمل معاه الصح انا واسنده لو ماله. منزل صورة وانا لابس بورنيتا كده ومع اصحابي، فواحد قال لي ده انت سكران يا معلم ولابس بورنيتا ومش عارف ايه علاقة البورنيتا بالشرب. معلش انا اسف بسكر وانتي موجودة بس الكيف بيزل. شايف؟ استغفر الله العظيم يا رب، استغفر. اول لما اتجوزت
كان يعني نزلت صورة انا ومراتي وكتبت ان انا كتبت كتابي بقى والموضوع كده، فلقيت كذا بنت بيعملوا منشن لبنات تانية. في كومنتات طبعا كتير قوي ناس بتبارك، بس عمري ما هنسى واحدة بنت عاملة منشن لواحدة بنت تانية، بصي ربنا يخرب بيتها. وشي عملت كده. بركب عربية فواحد راح جاي قال لي مادو، وماشي بموتوسيكل كده بفيسبا، فانا رحت واقف، اللي هو ما وقفت اسلم عليه يعني بحترم الراجل، وقفت قال لي يا نهار اسود انت تخنت كده ليه؟ مش دايما كل الناس اللي بتتخن بيبقى بمزاجها، بس لو بنت قالت لك خلينا اخوات قول لها انت تخنتي. أجمل من في الحفلة مين؟ دبدوبة التخينة اللي لابسة فستان مين؟ فستان وجيبونة. أجمل من في الحفلة مين؟ دبدوبة التخينة اللي لابسة فستان مين؟ فستان وجيبونة. نطي نطة يا دبدوبة ونطة كمان، وعشان خاطري يا حلوة نطي 7 نطات.